لا قلت توصلنا، قلت لكم باللي الجيش كان ضعيف ضعف كبير حتى انطلقت لافير تاع الصحراء الغربية. لافير تاع الصحراء الغربية لقينا رواحنا سمعت ما على بالناش حتى واش صار، وانا كنت في ليكول دو غير في باريس. انا بعثوني ليكول دو غير في هذاك الوقت، ومن بعد طلبوا مني باش ندخل. كي دخلت بعثوني لتندوف وشفت الوضع كان صعيب، ومن بعد شفت كيفاه واجهوا الظروف هذيك الاوليه تاع الصحراء الغربيه، والافير تاع مقاله واحد مقاله اثنين سمعتي وكل شيء. الجيش ما كانش عنده اركان، ما كانش اركان، دونك ما على بالوش حتى من الناحيه الاستعلاميه استعلامات، ما على بالوش حتى كيفاه مكون الجيش المغربي، ما على بالهمش. وكانت عندهم امكانيات هذيك الوقت، الجيش كانت عنده امكانيات باش ممكن يربح المعركه، ولكن بما ان ما عندنا ايتا ماجور، ما عندنا استعلامات، معناتي كلش راح في الخط. كي وصل نهار وين وصل الاستعلاماتيه، الامور الاستعلاماتيه، قفل الملف وقال قال صارت خطرة ما تزيدش تصرى مرة أخرى، ما لا عندكم الوقت، اقراو المسوا مليح، كولوا القزادر كما يقول السلاح يسميه القزادر من بعد يجيو من بعد. وهنا الغلطة الأولى استراتيجية. استراتيجية لأن التارجت لافير تاع الصحراء الغربية من لقينا رواحنا فارغين. ما كاينش عندكم استعلامات، جهة استعلامات غير ولا استعلامات ولا سلاح ولا سمعتي ما كانش. كاين سلاح الطيران سمعتي، ولكن ما كانش نوعيه، ما كانش سمعتي، كانوا ديشار كانوا سمعتي وكل شيء، ولكن ما كانش نوعيه. وما كانش القيادات سيرتو قيادات ما كانش. انا نشفى لان كان في وقت لافير تاع الصحراء الغربيه بومدين يجتمع غير بالناس اللي عندهم علاقة مباشرة مع العمليات على طول الحدود، وهو سي شادلي في لا دوزيام ريجيون، عبد الملك النازية كان نايب نتاعو، سليم سعدي كان قائد الناحية الثالثة، أنا في تندوف وقصدي مرباح. هادو هما اللي يحضروا في الاجتماع، ما كان حتى واحد آخر يحضر في الاجتماع تاع الصحراء الغربية، ما كان حتى واحد. حتى واحد. انت الشادلي قنيزيه سليم سعدي ومحمد صالح يحيوي. محمد صالح يحيوي لان كان في هذيك الوقت في شرشال، وانما كان في امقال لاان كان في تندوف، هو كان في تندوف بالشهر اسمه تندوف سيرتو في تندوف. دونك هادو هما اللي يلمهم في وقت لما يتكلموا على لافير تاع الصحراء الغربيه. لا حبيت برك نوضح، قلت تلما الجيش كان في مستوى ضعيف، وبدا التسليح يجي، جاو لي ميسيل صام 1 صام 2 سيرتو، والا سي لي صام 6 نو لي صام 2 اللي كانوا عندنا بكري، لي صام 6 هذا سلاح امريكي. لا روسي. صام 6 اللي عنده 3 ميسيل سمعتي سيرونجا ميكانيسي اللي بعثناهم باش يتكونوا خدمه وطنيه، هما اللي بعثناهم لان ما عندناش مكونين من الناس متكونه، ما عندناش، وهذو متخرجين من لي زونيفرسيتي. دونك خذينا من السيرفيس ناسيونال وبعثناهم، بعثوهم المسؤولين، بعثوهم لروسيا باش يتكونوا على لي سامسيس. هذا باش نقول يعني بالنسبه للدور نتاع هذيك الوقت ما لقينا شكون اللي يحسن نوعا ما الوضع غير السيرفيس ناسيونال. ولما قرروا بالسيرفيس ناسيونال بدات الناس تجي للسيرفيس ناسيونال، حسنوا شويه الامور، ولكن الجيش بقى كمان ضعيف، ما عندوش امكانيات. انطلاقا من لافير تاع الصحراء الغربيه، ولما جا سي شادلي صحيح ان الامور تسرحت. نعطيكم مثال، انا كنت في تندوف كل سنه نبدلوا لواء من تندوف، يطلع ويدخل ويهبط لواء جديد. كل ما يجيني لواء في الصحراء
ما عنديش حتى امكانيه باش كيف نقولوا بور انستالي اون بريغاد. Je n'ai même pas de moyens. Les moyens sont faciles. Qu'est-ce que c'est? C'est un peu de tôle, un peu de madrier, du ciment, باش نحفروا الارض. وكانوا ضرام بترول بزاف هذاك ما كانش بومدين في هذيك الوقت ما تلقى حتى فرنك فهمتي. وحطيت له انا المشكل هذيك الوقت، قال لي بريغاد ودرنا حساب قداه لا بريغاد باش كي تجي جديده لازم قداه فلوس باش على الاقل تستقر في المكان. وين راحوا دراهم تاع البترول في هذاك؟ اللي يتصرفوا فيه هما اللي قايمين بهذا الشيء، ولكن عطاو هذه فهمتك، عطاو اولويه والاولويه كم تعرفوها تصنيع ولا تصنيع واسمه. قال الجيش على جهه، قال واسمه من بعد عندكم وقتكم. هذه هي، واحنا قابلين بها هذيك الوقت.